السلام عليكم الطلبه، نتمنى تكونوا بخير. الفيديو اللي فات هضرنا على لا موديليزاسيون وشفنا واحد ليكزيرسيس في الماكسيميزاسيون. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس الثاني، بصح ما غاديش نشوفوا في الماكسيميزاسيون، غادي نشوفوا في المينيميزاسيون. وهذا ليكزيرسيس الثاني اللي هو واحد ليكزام ديال 2016 في كليه ديال محمد الاول بوجده بروف قيسي. المهم غادي نبداو على بركه الله. L'entreprise a besoin de 3 matières premières A et B et C. Pour fabriquer un produit, il faut au moins 14 kg de A et 12 kg de B et 18 kg de C. Il ne peut acheter que les mélanges X et Y. La production de X contient 2 kg de A, 1 kg de B et 1 kg de C. La production de Y contient 1 kg de A, 1 kg de B et 3 kg de C. Le produit X coûte 20 dirhams et Y coûte 40 dirhams. Il ne peut pas acheter 40 kg de X et 16 kg de Y. La question اللي عندنا في هذا l'exercice هي formuler ce problème sous forme de programme linéaire. المهم نعاودوا l'exercice. عندنا une entreprise a besoin de 3 matières premières A et B et C. Ou pour fabriquer un produit, il faut au moins 14 kg de A ou 12 kg de B ou 18 kg de C. Il ne peut acheter que les mélanges X et Y. La production de X كنحتاجو 2 kg de A, 1 kg de B, 1 kg de C. La production de Y كنحتاجو 1 kg de A, 1 kg de B et 3 kg de C. Le produit X coûte de 20 dirhams ou Y coûte de 40 dirhams. Il ne peut pas acheter 14 kg de X et 16 kg de Y. هنا المره اللي فاتت شفنا المهم هنايا ابار داك لي زانفورماسيون اللي راه الفوق عاودناها، المهم راها باينه لي مفهومه. بصح غادي نشوفوا واحد الحاجه باش نعرفوا مثلا الا بحال مثلا هنايا ما هضرناش البروف واش مينيميزاسيون لا ماكسيميزاسيون، ولكن كما قلت لكم في الفيديو اللي فات هنايا عندنا هنا لو برودوي كوت، هنايا يعني كنهضروا على الكو. هاد الكو قلنا مادام نشوفوا كو يعني راه عندنا مينيميزاسيون، وإلا كان عندنا بلاصه الكو عندنا بروفي تما غادي نهضروا على الماكسيميزاسيون. وقلنا بلي الموديليزاسيون فيها 3 ايطاب. عندنا ليطاب الاولى شنو هي؟ ليطاب الاولى كنديروا ايدونتيفيي لي فاريابل، ليطاب الثانيه اكسبريمي لا فونكسيون اوبجيكتيف، ليطاب الثالثه كنشوفوا فيها لي كونترانت سو فورم ديكواسيون. المهم هادو اللي بغا يعاود هاد ليطاب راه كاينه في الفيديو اللي قبل. المهم نبداو بليطاب الاولى اللي هي اكسبريمي لا ايدونتيفيي لي فاريابل. عندنا هنايا ايدونتيفيي لي فاريابل، غادي كاين البروف كما قلت لكم قبل اللي كيدير لي فاريابل x1 x2، وكاين البروف اللي كيدير xy. صح انت غادي تمشي انت والبروف شنو كيبغي. المهم حنا البروف ديالنا كيدير لنا x1 x2. هنا عندنا قلنا عندنا في هاد ليكزيرسيس عندنا دو برودوي X و Y. غادي نديرو X1 هي لا كونتيتي دو X اشتي و X2 هي لا كونتيتي دو Y. هنا غادي نكونو درنا ايدونتيفيي لي فاريابل، يعني كل فاريابل درناه باش مرتبط. X1 مرتبط بالبرودوي X و X2 مرتبط بالبرودوي Y. من بعد قلنا ليطاب الثانيه هي اكسبريمي لا فونكسيون اوبجيكتيف. لا فونكسيون اوبجيكتيف منين قلنا كنجيبوها؟ عندنا مثلا هنا لو برودوي اكس كوت 20 y كوت دو 40. هنايا مثلا هنايا في المينيميزاسيون كنشوفوا هنا في الكو باش منو كنصيغو لا فونكسيون اوبجيكتيف. وبالنسبه للماكسيميزاسيون قلنا كيكون هنايا البروفي. ملي كيكون عندنا لو بروفي راه هو كذا تما كنصيغو لو فونكسيون اوبجيكتيف. مادام هنا الكو غادي نصاوبو. المهم عندنا 20 درهم بالنسبه لاكس، يعني هنا كنجيو هنا زد وعندنا اكس قلنا مرتبطه باكس 1، يعني كنديروا زد تساوي 20 اكس 1. وعندنا
هنايا 40 مستعوض بإيكغيك، وإيكغيك لا عندنا 40 القيمة ديالها هي كتكلف لنا إيكغيك كتكلف لنا 40، وهنايا قلنا إكس دو مرتبطة بإيكغيك، يعني هي إكس دو هي لا كونتيتي د إيكغيك، يعني هنا غادي نجيو هاد 40 ديال إيكغيك اللي راها هنا كنديروها كنربطوها بإكس دو، يعني زد تساوي 20 إكس 1 زائد 40 إكس دو. هنا كنكونو درنا لا فونكسيون أوبجيكتيف. من بعد غادي نمشيو نشوفو لي كونترانت، وقلنا بلي لي كونترانت خصنا ضروري باش نديروهم وما يكون فيهم حتى شي خطأ كنديرو واحد الطابلو. عندنا الفوق كنديرو لي برودوي والتحت كنديرو لي ماتيير بروميير. عندنا اكس يغريك والبوزوان، حيت هنايا عندنا بوزوان، عندنا لونتربريز ا بوزوان دو 3 ماتيير بروميير، داكشي اكس يغريك والبوزوان. وعندنا هنايا كنديرو لي ماتيير بروميير، وهادي كنديرو هنايا لا فونكسيون اوبجيكتيف اللي كنا درناها قبل. عندنا بالنسبه نبداو برودوي اكس، بالنسبه لاكس عندنا قلنا لا برودكسيون د اكس كتكلف لنا 2 كيلوغرام دو ا، 2 كيلوغرام دو ا. كنجيو لهنا ها هي 2 دو ا شفتوه، وعندنا ايكغيك. بالنسبه لايكغيك عندنا البرودوي ايكغيك كيكلف لنا 1 كيلوغرام دو ا، كنجيو لهنا ايكغيك 1 كيلوغرام دو ا شفتوها. المهم كنمشيو عاوتاني لاكس، شحال كتحتاج من بي؟ كتحتاج 1 كيلوغرام دو بي، كنجيو لهنا كنديرو واحد. إيكغيك كتحتاج 1 كيلوغرام دو بي، كنجيو لهنا كنديرو واحد. بالنسبه للسي اكس كيحتاج 1 كيلوغرام دو سي، كنديرو هنا واحد. بالنسبه لإيكغيك كيحتاج 3 كيلوغرام دو سي، كيدير هنا 3 كيلوغرام دو سي كيدير هنا 3. وبالنسبه للبوزوان عندنا ا 14، غادي نمشيو نشوفو فين راه. عندنا الفو او موان 14 كيلوغرام دو ا، كنجيو لهنا وكنديرو 14. الفو او موان 14 كيلوغرام دو ا و 12 كيلوغرام دو بي، كنجيو لبي ها هي وكنديرو هنا 12. 14 كيلوغرام دو بي، وعندنا 18 كيلوغرام دو سي، كنجيو لهنا ها سي وكنديرو هنا 18. وهذه التاليه قلنا ديال لا فونكسيون اوبجيكتيف. عندنا 20 اكس 1 والاكس 1 مرتبطه بالبرودوي اكس، يعني كنجيو هنا تحت اكس وكندير هنا 20، وعندنا زائد 40 اكس 2 والاكس 2 مرتبطه بايكغيك، يعني هنا كنجيو نكتبو 40. هادو هما لي كونترانت. هنا كنجيو نديرو لهم فورمولي. عندنا شنو عندنا في الاول؟ عندنا جوج اكس 1 والاكس 1 مرتبطه باكس زائد واحد اكس 2 والاكس 2 مرتبط واحد راه تحت ايكغيك، يعني مرتبط باكس 2، يعني جوج اكس 1 زائد اكس 2. وقلنا باللي الماكسيميزاسيون كتكون فيها اصغر او تساوي، والمينيميزاسيون كتكون فيها اكبر او تساوي. داكشي علاش درت لك اكبر او تساوي من 14 اللي عندنا هنايا في البوزوان. عندنا الثانيه عندنا اكس 1 زائد اكس 2 اكبر او تساوي من 12، ها هي اللي هنا. سي عندنا اكس 1 زائد 3 اكس 2 اكبر او تساوي من 18، ها هي هنا. هادو بجوج غادي نوريكم منين جبناه. عندنا هنايا il ne peut pas acheter 14 de x et 16 de y، يعني هنايا ما نقدروا il ne peut pas acheter. داكشي علاش هنايا ما تبعناش نفس الرمز ديال المينيميزاسيون قلبناه، ولات اكس 1 حيت عندنا هنايا 14 كيلوغرام دو اكس، يعني 14 كيلوغرام دو اكس، يعني شي حاجه مرتبطه باكس 1. هنايا 14 كيلوغرام دو اكس، يعني كنديرو اكس 1 اصغر او تساوي من 14. وعندنا 16 دو ايكغيك، يعني هنايا كنجيو لهنا وكنديرو اكس 2 اصغر او تساوي من 16. وهنايا هاد اكس اكبر او تساوي من 0 واكس 2 اكبر او تساوي من 0، هذه ضروريه خصها تكون، وكتكون لا بالنسبه للمينيميزاسيون ولا الماكسيميزاسيون. ومن بعد كنديروا المينيميزاسيون زائد كتساوي 20 اكس 1 زائد 40 اكس 2 اللي هي الفونكسيون اوبجيكتيف. هذا هو التمرين اللي كان عندنا في هذا الفيديو، نتمنى تكونوا فهمتوه مزيان وتفرقوا ما بين الماكسيميزاسيون والمينيميزاسيون في هذا البارتي هذه. المهم نتمنى ديروا ابوني او جيم للفيديو وتبارطاجيو مع صحابكم باش تزيد الاستفاده اكثر.